ويخبيت دوك الناس غير اللي عاش معاهم اللي غيعرفهم، السم القاطع و avec les petits sourires. C'est vrai. شوفي، انا من طبيعتي انا عندي بزاف ديال les amis ديالي، زعما اللي كنعاشر هنا كاملين les amis ديالي، واللي كيجيو عندي للدار وداكشي هما des Français، زعما ماشي عرب. ولكن عرفتي راه كاينين شي وحدين، اقسم بالله، surtout هنا في دانكيرك. ما عرفتش البنات المغاربة اللي هنا عايشين هنا واش ملاحظين هذا الشيء ولا لا. كاينين العنصرية بزاف لواحد الدرجة ما كتصورش اما بصح. حتى الا شفتو انا هكا ملي كندوز la caisse هكا، ملي كنكون نتقدى وكتبكي لي بنتي ولا شي حاجه، كلشي كيبقى يشوف فيك بحال الا اول مرة غادي يشوفوا un bébé ولا، يعني فهمتي. و c'est rare ان شي واحد كيضحك ليك ولا يضحك لل bébé ولا، فهمتي. الناس في شكل ولاو هنا صراحه. فرنسا كيف ما كنقولوا كانت في واحد، المهم كانت شحال هادي، mais دابا صراحة انا والله ما كرهت نخوي منها ونرجع فين كنت في la Guadeloupe، حسن ليا من هاد البلاصة هادي. حيت كي قلت لك منين طلعت في البيس، عرفتي، وبنتي كانت كتبكي، وزعما بغيت هزيتها زعما باش نعطيها البزوله. ترى ما يمكنش انا ال trajet كامل فيه تقريبا 25 دقيقة غنخليها كتبكي على وديت الناس ما يشوفونيش ولا الناس يديوها، ماشي سوقي. صراحة يلاه هزيتها، يلاه بديت جبدت البزوله هكا، وواحد العقروشه الشارفه وهي تبقى دير فيا شي شوفات، شنو نقول لكم، العفو. وفي التالي علاش؟ حيت اصلا هما عندهم عقده في وقيله من الرضاعة ولا، حيت اصلا الاغلبيه، la plupart، يكون فيها الحليب ولا ما يكونش فيها، la plupart ديال les Françaises ما كيعطيوش البزوله لولادهم، كيرضعوهمش ملي كيتزادوا ولا ما كيرضعوهمش كاع.